الو. مساء الخير يا استاذ عطله. كفير. ازي حضرتك؟ انا اتصلت بيك يوم الجمعه، انت قلت لي اتصل بيا يوم الاحد. انا بشكرك الاول ان حضرتك رديت يعني. متاح دلوقتي، انا معايز مع حضرتك. لا حبيبي، اهلا وسهلا. احنا هنرد بس هو في مواعيد. ايوه، ما انا قلت طيب. لك اتصل يوم الاحد. طيب ما انا قايل لحضرتك بالساعه 3. الساعه كام دلوقتي؟ اه يعني انت عايز اتصل الساعه 3 بالظبط؟ يعني يبقى في احترام للمواعيد على الاقل. اه، احترام. يعني هو الساعه 3 بالظبط بس؟ يعني ما ينفعش بعد كده؟ طب بس شوف. طب شوف حضرتك ايه اللي انت عايزه عشان بس نتكلم مع بعض. اعمل ايه؟ يعني مش سامع حضرتك، معلش. حضرتك بتقول لي الحاجه اقول نفسك ايه؟ فين؟ هو انا كان ليا بس نص في الكتاب المقدس كنت عايز استفسر عنه. ايه هو؟ النص اللي هو بتاع يوحنا المعمدان لما قالوا له أأنت المسيح. مم. هم بيسألوه أنت، يعني عايزين يعرفوا إذا كان هو المسيح ولا لأ. ده مين اللي بيسالك؟ اللي- اليهود بيسالوا ليه؟ ما هو النص بيقول إن الكهنة واللاويين سألوه أنت مين؟ هل أنت حضرتك تعرف يعني ايه لويين الاول؟ معلش يا أستاذ عطلة، يعني أنا اتصلت بيك الأسبوع اللي فات، قلت لي اتصل بيا يوم الجمعة، فاتصلت بيك يوم الجمعة، فقلت لي اتصل بيا يوم الأحد، فأنا اتصلت بيك يوم الأحد. طب ما انا فيعني ما انا معلش. برد عليك اهو. طب ما اتفضل اشرح يا فندم، اتفضل. هم بيسألوه بيقولوا انا له هل برد أنت على المسيح؟ حضرتك، انت تعرف يعني ايه لويين؟ لا يا فندم، اتفضل اشرح. انا ما اعرفش اي حاجه، انا بسال. انا قريت النص ومش عارف. اتفضل. طب بص حضرتك، انا ما بتهربش من حاجه، بس عايز اقول لحضرتك حاجه بسيطه خالص. انت مسلم مش كده؟ اه، وراجل محترم مش كده؟ مش سامع، الصوت قطع. اتفضل. حضرتك اي سؤال تبعته لي. حضرتك أي- الصوت قطع يا فندم. انت بتقول اي سؤال؟ مش بالراحه، بس انا مش سامع. بتقول اي سؤال ايه؟ انا بقول لحضرتك اي سؤال حابب تعرف عنه حاجه او تتعلم حاجه كويس، ابعت لي على الواتس وانا ارد عليك. يعني يا استاذ عطله، انا مكلمك بقى، انا اتصلت بيك 3 مرات وحضرتك بتقول لي انا دلوقتي كلمنا. طب انا لو مش عارف قول لي. انا يعني لو مش عارف ايه الرد قول لي. مش عايز ايه، ما انا برد عليك اهو. طب ما انا بقول لحضرتك لو مش بيسالوه هل عارف انت المسيح، بيسالوا يوحنا المعمدان هل انت المسيح، بيسالوه ليه؟ فحضرتك رديت انت عارف يعني ايه لاويين، قلت لك اتفضل اشرح، فقلت لي ابعت لي على الواتس. طب معلش يعني ايه؟ الو. ايوه يا فندم، مع حضرتك. معلش يعني ايه معلش هدافع، انا مش فاضي لحضرتك. يا فندم، انت مديني حضرتك ميعاد عايز 3 مرات وبتقول لي مش فاضي. قلت لي اتصل الساعه، قلت لك لا، ماشي. قلت لك طب انا اسال سؤال، ما انا سالتك بكلمك السؤال قلت لي اهو. انت عارف يعني ايه انا لاويين وما ردتش بكلمك برضه. يا حبيبي، انا بكلمك انت مش شغال ايه الاول؟ يا فندم وانا بسالك سؤال في المسيحيه، الكتاب بيقول لك اكرز بالكلمه، اتفضل اكرز ورد شغلتك عليا. شغلتك ايه؟ اصل طيب انت هتسالني انت شغلتك شغال شغلتك ايه، انت لون شعرك ايه، انت شكلك ايه؟ ايه يا يا حبيبي فندم، ما ترد اسمعني على بس، سؤالي. يا بابا اسمعني. مسيحية انت مسلم، خليك في الاسلام بتاعك. ادرس كتاب ايوه، انا عندي هقول سيدنا يحيى لحضرتك مؤمن بيه حاجه. يا فندم، انا عندي سيدنا يحيى اللي احنا يا بنتكلم عنه ده، انا حبيبي مؤمن بيه، اللي هو يوحنا المعمدان. يا حبيبي يا حبيبي تؤمن زي ما انت عايز، ربنا مديك الحريه. ايوه يا فندم، انا بقول الكتاب لحضرتك بيقول عايز لك، تسال سؤال. بص. الكتاب المقدس يا فندم بيقول لك اكرز بالكلمه، اتفضل اه اكرز. حضرتك انا اكل بكلمتي للمسيحي. هو انت الكتاب بيقول لك كمسيحي اكرز بالكلمه لو انت للمسيحي؟ متعلم ليه؟ الكتاب المقدس بيقول لك اكرز بالكلمه للمسيحي؟ مش يا الكتاب فندم، هو مش بيقول بولس كان انا بيقول بل قدسوا الرب الاله في قلوبكم مستعدين لكل من يسالكم؟ حلو. ايوه يا حبيبي، ده حياتنا، دي حياتنا الخاصه. ايوه، هو بولس كان بيقول لكل من يسالكم ولا للناس اللي انتوا عايزين تجاوبوا عليهم بس؟ طب هقول لحضرتك كلمه عشان ننهي الحديث خالص. حضرتك عاوز تتناقش معايا تبقى تقعد احنا على تتكلم الهوا يا ونتكلم فندم، مع بعض. اتفضل رد. انا سالتك سؤال والله محتاج يا رد. حبيبي يا حبيبي، انا ما ينفعش اتكلم واحد انا مش شايفه. حضرتك اكتب على نتكلم مع اليوتيوب بعض. معاذ عليان هتشوفني، اتفضل. معلش ابعت لي سؤالك على الواتس وانا يا هجاوبك. فندم الناس ما سامعه، تقلقش. يعني مسلمين ومسيحيين سامعين دلوقتي، فمستنيين منك يا ترد، اتفضل. حبيبي انا بقى طب انا بس يعني انا اللي انا مستغربه، هم بيسالوا ليه يوحنا المعمدان هل انت المسيح، في حين ان يوحنا المعمدان مولود من اب وام عادي، فاكيد مش هيبقى المسيح، لان المسيح المفروض ان هو جاي من عذراء، صح؟
ازاي بقى بيسالوا يوحنا المعمدان؟ بتقول ايه؟ بتقول ايه الاسماء؟ ازاي بيسالوا يوحنا المعمدان هل انت المسيح، في حين ان هم عارفين ان المسيح المنتظر على كلام حضراتكم جاي من عذراء؟ فازاي هم عارفين ان يوحنا المعمدان له اب وام؟ طب انا هسالك سؤال. طب مش هتجاوبني يعني؟ مش هتجاوبني على السؤال ده؟ ما انا هسالك في السكه. هو حضرتك يعني انا لما جيت سالتك في نص قلت لي عارف يعني ايه لاويين، ولما جيت اسالك في المعلومه قلت لي طب انا هسالك سؤال مفيش اي رد. يا حبيبي ما هو ده الرد، الرد في السؤال اللي انا هساله لك ده. هو مش هيبقى الرد بس ماشي حاضر اتفضل. يا حبيبي اسمع. اتفضل. مش بتقول ان هم عارفين ان المسيح جاي من عذراء؟ انتوا بتقولوا كده، انا قلت على كلامكم في جمله كده انا قلتها في وسط الكلام، قلت على كلامكم انتوا. ماشي يا حبيبي. ماشي يا حبيبي، انا هسالك السؤال ده. في القران الكريم ماشي؟ معايا حضرتك؟ اتفضل. ماشي. ام المسيح مين؟ سيدنا عيسى في القران مين هي؟ مريم عليها السلام. مريم مين؟ حدد. مريم ابنة عمران. بنت عمران. بنت عمران. ايوه ابنة عمران. بنت عمران. ماشي. بنت عمران. عمران ده مريم اخت موسى وهارون مش كده؟ عمران مين؟ عمران مش عنده موسى وهارون ومريم؟ عنده موسى وهارون ومريم. مين اللي قال لحضرتك كده؟ امال عمران ده مين بقى؟ ابو مريم دي. ابو مريم. ايوه مين عمران؟ ايه علاقه ده بيوحنا المعمدان؟ اديني ربط بس. سؤال ده؟ لا انا عايز ربط، اصل حضرتك ما ردتش على السؤال وبتحاول عفوا يعني بتحاول تروح لسؤال تاني ملوش علاقه. قول لي ايه العلاقه؟ اتفضل. يا حبيبي انتوا بتقولوا ان هم عارفين. ايوه انتوا بتقولوا ان المسيح المنتظر هيجي من عذراء، بيسالوا يوحنا المعمدان ليه لما هم عارفين ان هو مش جاي من عذراء؟ اتفضل. ده كلام جميل. في القران الكريم ذكر ام المسيح عيسى ابن مريم صح؟ مين ابوه؟ ابو العصا اللي موسى القاها فتحولت لحيه. هو ابو ده، هو ابو ده. ما انا رديت اهو. مين ابوه؟ موسى عليه السلام القى العصا تحولت لحيه. مين ابو الحيه يا فندم؟ اتفضل. طب ايه اللي جاب الكلام ده؟ مش كلام. هو ده ابوها، هو الاب هنا واحد برضو. اتفضل. مين ابو العصا؟ هو الحيه التي تسعى دي اللي بتمشي. مين ابوها يا فندم؟ ثواني حضرتك بس، ثواني بس ما تخشش في موضوع ثاني. يا فندم لا هو نفس الموضوع. لا يا حبيبي لا والله هو نفس، بس قول لي بس مين ابو الحيه؟ بص عشان انا مش فاضي وما عنديش وقت ليه. ما هو حضرتك ما ردتش على السؤال برضو ومالوش اي علاقه. عمران عنده موسى مين ابو الحيه؟ يا حبيبي فاهم. ما انا رديت، قول هي ده الرد والله. مين ابو الحيه طيب؟ طب مين ابو الحيه؟ طب رد اهو اتفضل. مين ابو الحيه؟ الحيه التي تسعى في الارض دي مين ابوها يا فندم؟ هي عصا موسى دي جت منين؟ عصا موسى كانت في يد موسى القاها بقت حيه. مين ابو الحيه دي؟ مين اللي حولها الحيه؟ لا انا بسال حضرتك مين ابوها، ماليش دعوه مين اللي حولها. مين ابوها؟ يا حبيبي اسمعني الله يخليك. ما انا سامعك اهو، بس حضرتك مش عايز ترد ليه؟ انا مش فاهم. اتفضل. انا برد على حضرتك. اتفضل. اللي حول العصايه اللي في ايد موسى النبي الى حيه. مين اللي حولها؟ مش انت اللي بتتكلم. لا انا بسالك مين ابوها، فانت بتسالني برضو ثالث مره تسالني اسالك سؤال ترد بسؤال وما تردش على سؤال. فرد بقى اتفضل. السؤال اللي بساله لك اجابه سؤالك. لا يا فندم ده مش اجابه سؤالي. انا بقول لحضرتك مين ابو العصا؟ مين ابو الحيه دي؟ بص حضرتك انت مش عايز تجاوب السؤال بصراحه. انت اللي مش عايز تجاوبه ثالث مره اسالك السؤال وما تردش. لا يا بابا انا. طب اتفضل رد من فضلك. مين ابو الحيه؟ كويس. انا هسالك سؤال. مين ابو الحيه يا فندم؟ مين ابو العصا دي؟ مين ابو الحيه دي؟ يا حبيبي اسمعني، احنا اتفقنا. مين ام المسيح عيسى؟ ملوش علاقه بسؤالنا. انا بسال حضرتك مين ابو العصا؟ مين ابو الحيه؟ يا عم انا بسالك سؤال اهو. مين ابو ما هو انت بص، اصل انا سالتك 3 اسئله وكل سؤال اساله لك ما تردش وتتكلم في نقطه ثانيه. يا حبيبي هي. طيب هم بيسالوا يوحنا المعمدان انت المسيح ازاي وهو المفروض مش جاي من عذراء ودول كهنه ولويين؟ هم مين اللي بيسالوه؟ مش عارف. انت ايه رايك؟ حضرتك تعرف ولا؟ طب مين ابو الحيه يا فندم؟ استاذ عطله سعيد اتفضل. ايوه حبيبي يا استاذ معاذ. ايوه العصايه كانت في ايد موسى النبي. ماشي تمام. وبعدين لما ربنا ندام العليقه اللي بتشتعل مش كده ده التجلي. مش ربنا اتجلى موسى النبي في العليقه؟ هو بقى علقه؟ الله عندك بقى علقه؟ هي العليقه ما عندك في سينا حبيبي موجوده لغايه دلوقتي. ايه اللي موجوده يا فندم؟ هو ربنا لما هو احنا عندنا في القران الله بقى شجره؟ قال له يا حبيبي لا الله مش شجره يا حبيبي. ما هو انت بتقول الله انسان اهو وبتقول المسيح ده هو الله والله مات على الصليب، مش ده كلامكم؟ لا يعني الله بقى المسيح. بص ما تحورش الكلام. مش بحور، ده ايمانك، انا مالي. اسمعني طب اسمعني.
البابا توادرس مقدم كتاب بيقول فافتخار الكنيسه هو ان الله مات على الصليب يا فندم. يا حبيبي اسمعني طيب. البابا هو اللي بيقول. اتفضل. مين ابو الحيه يا فندم؟ هو هقول لك اهو، ربنا لما نادى موسى النبي قال له اخلع عليك لانك بالوادي المقدس طلع، مش كده؟ حصل ولا ما حصلش؟ والعصايه كانت في ايد موسى النبي. مش كده؟ مين اللي حول العصايه الحيه؟ مين؟ ربنا سبحانه وتعالى. وهو ربنا بقى اللي خلق المسيح بدون اب. فالله سبحانه وتعالى اللي قادر يخلق من خشبه حيه قادر يخلق من حي انسان اللي هو سيدنا المسيح. بس ده كلام جميل قوي، حلو قوي. انت يعني ربنا قادر على كل شيء، مش كده؟ ولا يعصى عن شيء. هتقول لي يعني مش قادر يتجسد؟ هقول لك هات نص بيقول ان الله تجسد. بس متفق معاك، بس انت متفق معايا، نمشي واحده واحده بس. الله قادر على كل شيء. مش واحده معاك. يعني انت عفوا يعني انت عندك في ايمان حضرتك، عندك في ايمان حضرتك الله قادر على كل شيء؟ طبعا. وما كانش قادر ليه يغفر الخطيه من السماء يا فندم؟ بتقول ايه؟ ما كانش قادر ليه يغفر الخطيه من السماء؟ ليه نزل وموت ابنه؟ ليه نزل موت ابنه يعني؟ او ليه بعت ابنه يموت؟ هو انت موجود على الارض ليه؟ عشان ربنا خلقني للارض في الاسلام. عندك انت كنت مخلوق في الجنه بقى ادم عصى موسى فنزل. هو ربنا خلقك على الارض، خلقك عشان ايه طيب؟ ايه الهدف من خلقتك اصلا؟ رابع مره حضرتك اسالك السؤال ترد بسؤال وما بتردش على سؤالي. انا لازم اجاوبك بالسؤال بتاعك. لا انت ما جاوبتنيش على سؤال واحد الا السؤال بتاع الحيه لما قلت لي ربنا اللي خلاها حيه. فانا قلت لك ان المسيح برضو ربنا خلقه وبقى المسيح بدون اب. بس ايه المشكله كده؟ انا اسال حضرتك سؤال. هو دلوقتي المعجزه بتاعت اليعازر لما المسيح عملها في اليعازر انتوا عبدتوا اليعازر ولا عبدتوا المسيح ولا عبدتوا ربنا؟ هم مين عزم؟ مين اللي احيا اليعازر؟ مين؟ النص في انجيل يوحنا 11:41 المسيح بيشكر الاب. اكمل النص؟ قول امين بس. قول امين. كلام يسوع. اشكرك ايها الاب لانك سمعت لي وانا علمت انك في كل حين تسمع لي. مين اللي عمل معجزه اليعازر؟ الله الاب على يد المسيح. انتوا ما عبدتوش اليعازر مع ان اتعملت فيه المعجزه. فلو انتوا بتعبدوا المسيح عشان اتولد بدون اب يبقى المفروض تعبدوا اليعازر عشان امن الاموات بنفس المبدا. هو مين اللي اقام العزم؟ انا قرات النص لحضرتك يا فندم. هو خامس مره تسال السؤال. سيبك من النص. سيبك من النص ازاي يا فندم؟ الايمان بالخبر والخبر بكلمه الله. يعني انا اسيبني من النص واسمع كلام حضرتك يا فندم؟ يا عم اسمعني بس. حاضر اتفضل. تؤمن بالكتاب المقدس؟ مؤمن بالتوراه والانجيل. نعم. يعني تؤمن بيه؟ مؤمن بالتوراه والانجيل اللي ربنا انزلهم على سيدنا موسى. التوراه التي انزلت على موسى والانجيل الذي انزل على عيسى. هتقول لي هم فين؟ يلا خش السؤال اللي بعده. يعني هم مش في ايدك دلوقتي؟ لا انا في ايدي دلوقتي كتاب فيه نشيد الانشاد. هل نشيد الانشاد كلام الله يا استاذ عطا الله؟ انت وصلت ليه بس لنشيد الانشاد؟ انت مش قده. مش قده ازاي؟ هو انا بصراحه مش قده. لان فعلا القمص انطونيوس فكري كانوا بيقول ان هم بيمنعوا اقل من 40 سنه من قراءته. مش فاكر 40 ولا 30. فانا اكيد اقل من كده في السن يعني. يا حبيبي ما فيش الكلام ده. القمص انطونيوس فكري يا فندم بيقول الكلام ده في مقدمه نشيد الانشاد. ده مش كلامي. يا حبيبي افهم بس. افهم يا بابا. افهم يا حبيبي. افهم يا عم. اتفضل. بص يا عم. اتفضل. انت تؤمن بالكتاب المقدس اللي انت بتناقشني منه؟ لا حضرتك مؤمن بيه من فمك ودينك. انا بسالك سؤال. ما انا رديت والله. انا رديت. انا مش انا عفوا يعني انا انت بتسالني سؤال برد عليه. لكن حضرتك بسالك السؤال بترد عليا بسؤال. انت بتسمع. انت تؤمن بالكتاب المقدس؟ ما انا رديت والله. قلت لك انا بحجج بيه عشان انت مؤمن بيه من فمك ودينك. بس خلاص. وانا يا حبيبي وانا بكلمك من قرانك عشان وانا رديت عليك من القران. ونفخنا فيها من روحنا. روحنا اللي هو مين؟ الله بشر سويه. ايه؟ مين اللي تمثل؟ بالراحه بس. مين اللي تمثل؟ مش ربنا نفخ. ايوه روح الست العذراء. ايوه. الايه بتقول فتمثل لها بشرا سويه. هو مين؟ فهمني بقى. فهمني. الملاك جبريل. بس ايه؟ تمثل من مخلوق لمخلوق. لكن احنا ما بنقولش ان الخالق بقى مخلوق. مخلوق دي عايز افهم بقى. عايز افهم. الملاك جبريل تحول من الصوره الملائكيه بتاعته الى صوره بشريه. ده ملاك مخلوق. فمن مخلوق لمخلوق. لكن انتوا بتقولوا ان الله بقى مخلوق او ان الله تجسد في مخلوق. انتوا في الكنيسه يا استاذ عطا الله بتعبدوا المسيح جسد المسيح المخلوق. ما المسيح يا ابني هو ربنا يا حبيبي. يا فندم هو جسد المسيح مخلوق ولا مش مخلوق؟ يا حبيبي دي عقيدتنا. ايوه عقيدتكم بتقول ان جسد المسيح مخلوق ولا لا؟
انا بسال حضرتك، بص برضو بتسالني السؤال بسؤال يا فندم. عقيدتك بتقول جسد المسيح مخلوق ولا لا؟ يا حبيبي انا بقول لك مخلوق منين؟ منين؟ يعني ايه مخلوق؟ اتفضل. مريم كمثل ادم، هل مثلا لا لا انا بتكلم على عندكم انتوا، الاباء عندكم بيقولوا ان جسد المسيح مخلوق. مالكش دعوه انت بالاباء، انا بكلمك من القران بتاعك. ليه بالاباء؟ ليه احنا عندنا مخلوق، انتوا عندكم مخلوق؟ يا حبيبي اسمعني، اتفضل. انت بتؤمن ان الكتاب المقدس اللي في ايدك محرف، صح؟ لا ده اباء الكنيسه هم اللي بيقولوا كده يا فندم، مش انا. يا عم اسمعني بقى. البابا توادرس بيقول ان في اسفار، في رسائل من رسائل بولس ضاعت. يا حبيبي اسمعني. استاذ عطله انت سامعني؟ حضرتك سامعني؟ بقول لك البابا توادرس بيقول كده. انا سامعك. اهو. حضرتك انا مش شغال معاك حاجتين الا ان ده شخصيا اذا كنت تحب. يا فندم البابا توادرس بيقول ان في رسائل من رسائل بولس ضاعت. انا هختم مع حضرتك عشان مش فاضي. يا فندم حضرتك ليه ما عندكش رد على الكلام ده؟ البابا توادرس هو اللي بيقول، مش انا اللي بتهم الكتاب بالتحريف بس. انا بكلمك. اصل انت بتقول ان الكتاب محرف، لا ده اباء الكنيسه هم اللي بيقولوا، البابا هو اللي بيقول. يا حبيبي انتوا بتؤمنوا بالكتاب المقدس اللي في ايدينا؟ يا فندم البابا بيقول ان في رسائل ضاعت، هل كلام الله يضيع منه على كلامكم؟ انت رد عليا. طب ما انا رديت اهو بقى يا فندم. هل الكتاب المقدس بيضيع منه اسفار؟ ها؟ البابا بيقول كده، تقدر تكذب ده؟ يا عم اسمعني انت بس، الله يسترك. حاضر اتفضل. حاضر. اسمعني ربنا يخليك. ماشي. ربنا خلقه من تراب. ده ايه علاقته بالكتاب المقدس وتحريفه؟ ما انا بقول لك اهو. يا فندم الاب متى المسكين بيقول ان في جزء ضائع من انجيل مرقس وما رضيش يفسره في اخر الانجيل، تعرف ده؟ مين ده؟ القمص متى المسكين. هو دول الاحاديث اللي كلفها المعده وكلفها الجمل ادي يا جماعه المسيحيين اللي بيطعنوا في الاسلام جايب روايه ضعيفه وبيقول ان كلتها المعزه، وهي روايه ضعيفه عندنا لا غير صحيحه على الاطلاق. لكن الاستاذ انا بقول له البابا توادرس بيقول ان في اسفار ضاعت، بيقول لي ما انتوا عندكم المعزه كلت مش عارف ايه. اتفضل يا عم. سكت ليه يا استاذ عطله؟ البابا يا فندم بيقول ان كتابك ضاع منه اسفار. الف سلام الف سلام. المسيح كان بيقول السماء والارض تزولان وكلمه واحده من كلامي لا تزول، لا زالت. البابا هو اللي بيقول مش انا. اخره والله اخره، والله ما يقدر يرد. البابا بيقول اهو ربما ضاع ونعرف منها ان بعض رسائله ربما ضاعت او فقدت لاسباب عديده. اهو الكلام اهو في الكتاب قدام حضراتكم على الهوا. كتاب البابا توادرس مفتاح العهد الجديد الجزء الثاني صفحه 124. الراجل مش قادر يرد وجايب لي روايه ضعيفه بتاعت اكل المعزه، وكأن النبي صلى الله عليه وسلم لو كان عنده يعني المصحف عندنا كان بيتكتب على ورق عشان المعزه تدخل تاكله. متخيل ان هو كان مكتوب في ورق زي ده كده والمعزه هتدخل تاكله، والنبي يوم ما هيشيل القران هيشيله تحت السرير على ورق اللي هو اصلا ما كانش موجود وقتها. يعني روايه ضعيفه وروايه غير عقلانيه، وانتوا تطلعوا تقولوا كده؟ ده ابائك هم اللي بيقولوا ان في اسفار ضاعت. بس انتوا للاسف ما تعرفوا، انتوا تعرفوا الحقد على الاسلام، شبهات على الاسلام. انتوا ما تعرفوش اي شيء عن المسلمين الا شويه الشبهات اللي بيقولها فلان وفلان وفلان بس. انتوا ما تعرفوش عنه حاجه. اتصل بيه تاني. انا سيبته بس يكح براحته يعني. اهلا بيه. الله يجازيكم خير والله، ربنا يبارك فيكم يا رب. مش هيرد والله، ما يعرفوا حاجه عن المسيحيه الا يعني انا سالته اول سؤال. دلوقتي انتوا بتقولوا ان هشرح بس الموضوع عشان الاسئله ممكن تبقى مبهمه شويه. في انجيل يوحنا الاصحاح 19 النص بيقول وهذه هي شهاده يوحنا حين ارسل اليهود من اورشليم كهنه ولاويين ليسالوا من انت، فاعترف ولم ينكر واقر انه لست انا المسيح. فانت ايليا؟ لا. انت النبي؟ لا. مش مشكله مين النبي ده، تمام. هم دلوقتي قال لهم انكر ان هو مش المسيح. طب ما انت هم عارفين ان هم يعني بالطبيعي بكلام المسيحيين ان في سفر في نص في سفر اشعياء 7:14 بيقول ان المسيح المنتظر يجي من عذراء. طيب هل المسيح المنتظر، هل يوحنا المعمدان جه من عذراء؟ لا. واكيد اليهود واللاويين عارفين. فبطبيعه الحال ليه بيسالوه؟ يبقى هنا في مشكله. ما هو ليه بيسالوه لو هم عارفين ان المسيح المنتظر يجي من عذراء؟ ده ببساطه لان اليهود ما كانوش مستنيين المسيح المنتظر يجي من عذراء اصلا، والنص اللي موجود في سفر اشعياء ما بيتكلمش عن المسيح اساسا. واقروا التفاسير المسيحيه اللي بتقول ان هي اتحققت فعلا في احاز في العهد القديم، شخص اسمه احاز يعني. والنص ما بيقولش هل عذراء، بيقول هل صبيه، ما بيقولش هل عذراء. والكلام ده قديم يعني. الحوار مع تليفون اليهودي واللي بيسموه القديس يوستينوس الشهيد، تليفون اليهودي
اتهم المسيحيين بالتحريف عشان النص ده، وقال لهم انتوا بتغيروا في الكتاب المقدس وهكذا. فكل سؤال كنت بيقول لي مين ابو المسيح؟ المسيح خلق بمعجزه، ان مثل عيسى عند الله كمثل ادم خلقه من تراب ثم قال له كن فيكون. وكذلك الامر، عصا موسى تحولت من حيه. لو انت هتقول لي مين ابو المسيح وابوها يبقى هو الله كده، وانت كده اثبتت المسيح هو الله، هقول لك مين ابو العصا اللي المفروض انت بتقول ان العصا دي معجزه، فهتقول لي معجزه، هقول لك والمسيح برضه معجزه. السؤال الثاني بتاع اليعازر، المسيح لما احيا اليعازر النص حتى بيقول ايه؟ انجيل يوحنا 11:1 واشكرك ايها الاب لانك سمعت لي وانا علمت انك في كل حين تسمع لي، ولكن قلت من اجل هذا الجمع الواقف ليؤمنوا انك ارسلتني. يبقى المسيح لما يعمل معجزه المفروض تنسب لله سبحانه وتعالى عشان يؤمنوا ان المسيح رسول من الله. طيب لما حصلت المعجزه في ولاده المسيح، المسيحيين عبدوا المسيح مع انه في المعجزه في الواقع مفعول به، يعني هو اللي فعل فيه المعجزه دي. واحنا عندنا طبعا في الاسلام في القران الكريم المسيح المفروض ان هو يعني اول ما اتولد قال اني عبد الله اتاني الكتاب وجعلني نبي. الاستاذ ما يعرفش حاجه، ابيض يا ورد، ويقول لي مش عمران ابو موسى وهارون اللي هو تاليف وش، في حين النبي صلى الله عليه وسلم رد على الشبهه دي من 1430 وشويه سنه. لكن ما فيش، المسيحيين ما يعرفوش اي حاجه الا شويه الشبهات اللي بتتقال من هنا ومن هنا ومن هنا، مش اكتر من كده. الله يجزيكم خير يا رب.